متابعين الاعزاء شلون صحة زين ان شاء الله وياكم احمد الانيا مدير شركة عقارات احمد الانيا تركيا انطاليا مدينة الانيا. متابعين الاعزاء اليوم عندنا عرض شقة مميز للايجار. هذه الشقة اللي راح تشوفوها مباشر على البحر الابيض المتوسط، تقع في منطقة كركجاك. هذه الشقة متابعين الاعزاء جديدة صفر اثاث وبناء، وشقة للايجار، للايجار السنوي وللايجار السياحي. متابعين الاعزاء خلينا نشوف المجمع وبعد نصعد للشقه نشوفوها. ابقوا وياي تابعون الاخير، والسعر وباقي التفاصيل اكيد مذكوره بالفيديو وباخر الفيديو. تابعون ولا تنسوا الاشتراك بالقناه على اليوتيوب. ابقوا وياي. متابعين الاعزاء هذا المسبح اللي خاص بالبنايه، هذا الجاكوزي، مسبح اطفال، مسبح مباشره على البحر. تمام. هذه البنايه متابعين الاعزاء. خلينا ندخل نشوف البنايه من الداخل. جراج خاص بيها، خاص داخلي، زائدا ساونا، قاعه رياضيه. هذا الريسبشن، هنا القعده الاستراحه، هنا الساونا، وهذه القاعة الرياضية. القاعة الرياضية مباشر على المسبح ومباشر على البحر، يعني حتى للتنفيس مثلا هيك شيء. سبور رياضة مقابل القلعة. تمام متابعين الاعزاء، طبعا احب اوضح لكم الصوره بالكامل. القاعه الرياضيه، هذا هنا الساونا، ندخل لها من هذا الباب. الساونا مباشر عن القاعه الرياضيه. التصميم كلش حلو. حمام، تواليت، مثل ما تشوفون متابعين الاعزاء. البناء درجة أولى. هذا المصعد. هنا متابعين الاعزاء الباب الرئيسي، احنا دخلنا من جهة المسبح. هنا عندنا الجراج، هذا الجراج تدخل السيارة منه. جراج مغلف مثل ما تشوفون. وهذه طبعا غرف، كل شقة بها غرفة خاصة، مخزن خاص بالبناء. هنا فوق متابعين الاعزاء العاب الاطفال ومنقل شواء. ان شاء الله تعجبكم. ابقوا وياي، خلي نروح نصعد للشقة ونشوف الشقة من الداخل. مثل ما ذكرت لكم متابعين الاعزاء، الشقة للايجار السنوي والايجار السياحي، يعني ترهم اللي يريد سياحي تصير، واللي يريد سنوي كذلك يصير. هذا المجمع، هاي البناية. خلينا ندخل للشقة نشوفها من الداخل. ابقوا وياي. متابعين الاعزاء جينا صعدنا للشقة هسه. هذا الطابق الاول، هاي البناية، منها المدخل للشقة مثل ما تشوفون. الكهرباءات حساسة. هنا هذه الشقة. بسم الله الرحمن الرحيم. هذه الصالة مثل ما تشوفون. الشقة متابعين الاعزاء جديدة صفر، مو مستعملة، كبناء زائد اثاث. مباشر هنا اطلالة على البحر. نفتح الشباك، مساحة 120 متر، مباشر على البحر مثل ما تشوفون على المسبح. منا متابعين الاعزاء المطبخ منعزل، يعني مو امريكي 100%، جديد.
مؤثث، كل شيء موجود، كل شيء متوفر متابعين الاعزاء. طباخ، غسالة صحون، غسالة ملابس، الثلاجة كلها جديد ما مستعملة، كلها بضمان، الضمانات كلها موجودة مثل ما تشوفون، كلها جديدة. الشقة درجة أولى بمعنى الكلمة، شقة درجة أولى بمعنى الكلمة. خلي ندخل للبالكون، هذا البالكون مباشر القلعة ومدينة ألانيا كلها تشوفوها من هنا، كل مدينة ألانيا هذا القلعة. يعني قاعدة من العمر، إن شاء الله إن شاء الله تجون. هاي المسبح مال جيران على البحر، هذا المسبح مال بنايتنا نفسه. إن شاء الله تعجبكم. جام عازل للصوت كاتم. نزل الطعام هنا متابعين الاعزاء. خلينا نشوف الشقه باقي التفاصيل. مثلا هذه الغرفه، هذه غرفه الاولاد خلينا نقول، مؤثثه بالكامل. الشقه مثل ما تشوفون واثاث جديد درجه اولى. وهنا طبعا الحمام، هذا الحمام. هنا العائلة، الغرفة الكبيرة العائلة. موجود أيضا حمام مثل ما تشوفون. هذا الحمام متابعين الاعزاء. جاي اركز، اذا منتبهين متابعين اخواني، جاي اركز على ادق التفاصيل بحيث اريد توصلكم الفكره كامله. وهو هذا اللي التصوير اللي يعني اللي تعودت عليه، بحيث اوصل لكم الصوره واضحه. متابعين الاعزاء، بعد ما شفنا الشقة من كل مكان، شوفون البحر من كل مكان يبين البحر. الشقة لين هي صفر بحر، الجام مختارين مكانه كلش راقي، يعني منا كل القلعة. طبعا الكاميرا تنطي بعد جدا يعني بعيدة. كأنما لوحة فنية. الإطلالة متابعين الأعزاء، أكيد تردون تعرفون السعر للإيجار السياحي والإيجار السنوي، وأكيد بها عقد نوتر. أبقوا وياي لآخر الفيديو نتكلم عن باقي التفاصيل، تابعوني. متابعين الأعزاء، بعد ما شفنا المجمع والموقع والإطلالة هذه الجميلة والخدمات اللي موجودة داخل البناية، أحب أنطيكم فكرة. الشقة جديدة صفر، ما مستعملة بأثاثها، مو يعني بنائها ما حد ساكن بها. الشقة مثل ما ذكرت بأول الفيديو، الشقة للإيجار السياحي والإيجار السنوي. متابعين الأعزاء، الإيجار السنوي $700 مقدمة سنة وشهرين تأمينات، تمام؟ هذا للإيجار السنوي. أحب أوصلكم الفكرة بالكامل. بالنسبة للإيجار السياحي، الإيجار السياحي ما أقدر أذكر السعر، لأن إذا يومي سعر يختلف، إذا أسبوع يختلف، إذا 20 يوم يختلف، وإذا شهر كامل السعر يختلف.
بهذا الخصوص السياحي تقدرون تخابروني، رقم تليفوني موجود مثبت عندكم بالتليفون بالفيديو بالصفحه، خابروني على هالموضوع ودزوا لي تكت الطياره، على ضوء تكت الطياره يتم الحجز. هذا اذا لو لم يعني تؤجر سنوي. تمام، نبقى على اتصال اكيد متابعين الاعزاء، وان شاء الله وصلت لكم الفكره كامله. ابقوا وياي فيديوهات جديده. كنت وياكم احمد الانيا، مدير شركه عقارات احمد الانيا، تركيا انطاليا، مدينه الانيا. في امان الله.